اول شيء حنروح على هذا المطعم، تمام؟ من بعدها بنروح على هالكافيه. ليه حامل لك جاكيتك والشنطه؟ ما انا مشهورة، اذا حاحمل اغراضي وكانوا تقال ظهري حيوجعني، ما بقعد فيي اعملكم فيديوهات بتضحك. لك يلا. بدي 7 Up please. شو مين الشاب مبروك؟ على شو مبروك خيي؟ عم بيشربك 7 Up. لا حبيبي، ما انا مشهورة، اذا حامسك ال 7 Up وافتحها حينكسروا ضافيري، بعدني عملتهم جديد. ما عادش بدي 7 Up، جيب لي نسكافيه. لا عن جد؟ ثواني بس، ليش انت ما عم تاكلي بايدك حضرتك؟ حبيبي انا مشهورة، هلا اذا اكلت بطاطا اصابعي بيصيروا زيت، كيف بدي كبس على التليفون؟ صح مزبوط، هاي كذب المشاهير. ايه والله كله كذب بكذب خيي. ايه مثلنا. خلصت.